الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 23 من يوليو. واصل الجيش الروسي نشاطه وتقدمه متقدما ومسيطرا على مساحات إضافية في جبهات مثل دوشكيفكا، مثل جبهات أخرى في خاركيف، أيضا في اتجاهات مختلفة في مناطق إضافية، فيما كانت القوات الأوكرانية تركز هجومها في مناطق في جنوب دونيتسك، وقد استطاعت التقدم في اتجاهين. فما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ونبدأ مباشرة من عمليات تقدم الوحدات الروسية في جبهات مختلفة نحو دروشكيفكا وشزيفيار. في شزيفيار الوحدات الروسية تمكنت من الدخول مجددا إلى ميكولاييفكا والسيطرة على هذه المساحة الموجودة هنا باللون الزهري. كما تلاحظون كامل هذه المنطقة تحت سيطرة الوحدات الروسية حديثا مع ساعات صباح اليوم. منطقة بعمق كيلومتر بعرض 720 مترا. فرضت القوات الروسية سيطرتها في هذا الاتجاه. العمليات لا تزال مستمرة وهي ليست جديدة، ففي السابق كان هناك منذ أيام تقدم للوحدات الروسية في هذه المنطقة وضغطت أكثر باتجاه ضاحية شيفشينكو. الوحدات الروسية عمدت تحاول إغلاق المنطقة هنا والسيطرة الكاملة على ضاحية شيفشينكو وإجبار الأوكران على الخروج من هذه المنطقة. طبعا لمن لا يعلم، ما زالت شازيفيار أجزاء منها تحت السيطرة الأوكرانية، وهذا ما يحاول الجيش الروسي فعله: إبعادهم عن هذه المنطقة والعودة لاستكمال العمليات. ففي وقت سابق إن كنتم تذكرون كانت الوحدات الروسية قد شنت هجوما موسعا على طول هذه المنطقة، كانت تحاول من خلاله ربط مناطق السيطرة ببعضها البعض في هذه المنطقة والسيطرة على كامل هذه المساحة. ولكن كان الأوكران قد شنوا سلسلة من الهجمات تقدموا على إثرها، فبدأت القوات الروسية هجمات مضادة مكثفة. على صعيد العمليات نحو درشكيفكا، الجيش الروسي يواصل توسيع سيطرته في محيط تورسكي، فسيطر على هذه المنطقة إلى الطرف الآخر من الطريق المؤدي إلى دروشكيفكا على طول هذه المساحة باللون الزهري التي هي بعمق 600 متر وبعرض 880 مترا. سيطرت الوحدات الروسية على هذه المساحة أمامكم كما تلاحظون. التقدم الروسي هنا يحاولون عبر أحزمة هذه الأشجار التقدم والضغط على طول الطريق الرئيسية في محاولة للوصول إلى نقاط أقرب على طول الطريق المؤدي إلى مدينة دوشكيفكا. العمليات هنا إن كنتم تلاحظون هناك بلدات في هذا الاتجاه من هذا الطريق، أما في هذا الاتجاه من الطريق لا يوجد بلدات، وبالتالي ربما قد تكون محاولة من القوات الروسية للتقدم بشكل آمن أكثر. ولكن أعود يذكركم مجددا هناك أنهر على طول المنطقة هنا مع أفرع لها في هذا الاتجاه، وبالتالي قد تكون الحركة أصعب. لذلك يجب مراقبة كيف ينوي الجيش الروسي التحرك خلال هذه يمكن قول الاشتباكات التي تجري. الأمور لا تقتصر عند هذا الحد، فالاشتباكات متواصلة أيضا في محور كوشيريفيار وباتجاه زوروتي كولودياز وباتجاه ستيبي، وطبعا باتجاه أنيفكا على أبواب مدينة دوبروبيليا. العمليات اليوم على نطاق واسع وليست محصورة فقط بجبهة واحدة، وهي مترابطة ببعضها البعض. يعني دوما أقول لكم لا تقيموا أي أداء بناء على مدينة أو بلدة واحدة، بل هي جبهة كاملة كبيرة مترابطة مع جبهات عديدة. أما على صعيد العمليات للجيش الأوكراني، كانت القوات الأوكرانية قد اخترقت سلسلة من التحصينات الموجودة في المنطقة هنا باتجاه مرافكا، فدخل الجيش الأوكراني على كامل هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدونها. تقدم بعمق أكثر من كيلومترين وبعرض الكيلومتر وسيطر على وسط البلدة. الوحدات الروسية الموجودة في بلدة بلياكيفكا وفي هذه التحصين القلعة التي تحدثت عنه قبل أيام، وفي المنطقة هنا في نوفوميكايليفكا، تحاول قدر الإمكان استيعاب هذه الهجمات الأوكرانية والضغط عليهم في محاولة لإخراجهم من المنطقة. طبعا نحن هنا نتحدث عن معركة على حدود مقاطعة دونيتسك مع دنيبرو. أذكركم مجددا
أن هذا الخط باللون الزهري هو يرمز إلى حدود مقاطعة دونيتسك، وما خلفه هي مقاطعة دنيبرو. على صعيد آخر في اتجاهات جنوب دونيتسك أيضا كانت القوات الأوكرانية قد سيطرت على كامل هذه المنطقة هنا. طبعا نحن نتحدث عن منطقة كبيرة. هذا التقدم الأوكراني كان بعمق نحو 4 كيلومترات ونصف، بعرض كيلومترين وربع. القوات الأوكرانية تحاول الاختراق باتجاه ميرني في هذا المكان، تحاول دخول مجموعات إلى هذه البلدة، كذلك تحاول شن هجمات مضادة في جنوب بيدابني على طول هذه المنطقة، حيث يسيطر الجيش الروسي في السابق في 12 من يوليو كان قد سيطر هنا. تحاول القوات الأوكرانية شن سلسلة من الهجمات لدفع القوات الروسية خارج هذه المنطقة. أعود يذكركم بأمر هام للغاية، هنا يوجد نهر على طول هذه المساحة. القوات يعني الأوكرانية تحاول الوصول والسيطرة إلى هنا قدر الإمكان كي تنقل المعركة إلى خلف النهر، والقوات الروسية تحاول بقاء قدر الإمكان، لأنه سيكون ذلك أفضل لها بدلا من أن قول تتعذب لاحقا وقول يعني تبذل جهدا أكبر في العودة لتخطي النهر. أيضا على صعيد الاشتباكات لا تزال العمليات مستمرة في هذه المنطقة. مساحات المنطقة الرمادية كما تلاحظون واسعة، يعود ذلك إلى كثافة الاختراقات لدى الطرفين. أما على صعيد العمليات في جبهة خاركيف كان الجيش الروسي قد تقدم في اتجاهين. الأول هنا باتجاه رافسكي شنت الوحدات الروسية هجوما مضادا بعد فترة من الهجمات الأوكرانية. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظون على طول هذا الشارع الموجود هنا. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 630 مترا بامتداد 1.3 كيلومتر، أي أكثر من كيلومتر وربع. الوحدات الروسية تعمل على إغلاق المنطقة هنا في هذا الاتجاه في محاولة لتسيطر بشكل أسهل على هذه المنطقة، لكن لا يزال هناك امتداد تأتي عبر هذه الغابات التي تمتد على عشرات الكيلومترات في هذه المنطقة، وهذا الأمر ليس بالسهل يعني احتوائه أو ضبطه، خاصة مع وجود غابات كثيفة. وبالتالي الأوكران يواصلون نقل يعني عتادهم قواتهم من المنطقة هنا باتجاه النهر ثم باتجاه رافسكي لمواصلة البقاء في هذه المنطقة على مقرب مدينة فولشانسك. يعني من رافسكي إلى فولشانسك يوجد سوى الغابات يوجد بلدات تحت السيطرة الروسية في هذا القطاع وفي هذا القطاع. وبالتالي تحاول القوات الأوكرانية مواصلة عمليات الاختراق، لذلك يولي الجيش الروسي اهتماما لإبقاء قوات في هذه المنطقة على طول الحدود الروسية الأوكرانية. أما في اتجاه آخر على الحدود الروسية الأوكرانية في خاركيف كان الجيش الروسي قد تقدم مجددا في محيط آرتيلني، هو يتقدم باتجاه بريزينيكي. التقدم الروسي كان على كامل هذه المنطقة، نتحدث عن تقدم بعمق 730 مترا كحد أقصى بعمق كيلومتر ونصف. العمليات لا تزال مستمرة لتأمين هذا الشريط الحدودي على طول المنطقة هنا بين روسيا وأوكرانيا، ولكن يجب أن يكون مراقبة الأمور. هل سيستطيع الجيش الروسي البقاء أم كيف ستتصرف القوات الأوكرانية؟ أسئلة كثيرة حيال هذا الأمر، الوقت وحده من سيجيب حولها. في من كان قد سأل حول الاشتباكات في جبهة زابوروجي وغيرها في دانيبرو أو كوبيانسك أو ليمن، لا تزال الأمور على حالها دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي، هذا كان كل شيء، أي جديد سأوفيكم به لاحقا. شكرا على وقتكم الثمين. أعود أذكركم بضرورة مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء وتستمر القناة، وإلى اللقاء بفيديو آخر.